السلام عليكم. محاضرتنا اليوم عن Radiographic Exposure. معظم المعلومات اللي رح نحكيها اليوم تقريبا مكررة من المحاضرات السابقة، لكن رح نجمع كل المعلومات اللي بتتعلق ب Radiographic Exposure in this lecture، ورح نحكي أكثر كمان ب our next lecture about the same topic. هلا بالنسبة للexposure factors influences and determine the quantity and quality of the X-ray beam to which the patient is exposed to. فهاي احنا بنحكي عن exposure factors هم اللي بتحدد لنا احنا بمجرد ما اخترنا ال KVP وال MAS، هو بمعنى آخر احنا بنكون حددنا ال quantity وال quality للبيم اللي راح توصل للمريض. Radiation quantity refers to the radiation intensity referred to as milliroentgens per or milliroentgens per MAS. فهي هاي فعليا إذا بتتذكر بمحاضرة ممكن رقم 5 حكينا عن ال quantity and the quality، وحكينا عن كل وحدة شو هم الفاكتورز اللي بيأثروا عليها وشو تعريفها. ال quantity حكينا هي عبارة عن عدد الفوتونات باليوزفول بيم، أو هي عبارة عن radiation intensity. وحدة قياسها هي ملي رونتجنز أو ملي رونتجنز لكل MAS. طبعا بيعتمد على ال MAS المستخدمة وبيعتمد على other factors. الكواليتي هي ال penetrability of the beam، مقدار اختراق هاي البيم للبيشنت أو لأي ماتيريال، وهي عبارة عن it is represented by the half value layer and it is measured in half value layer. وشفنا سابقا كيف نحسب ال half value layer لكل بيم. هلا بالنسبة للإكسبوجر factors are made under the control of the operator except for those fixed by the design of the X-ray machine. يعني على الأغلب يعني معظم الفاكتورز، يعني فاكتورز بتكون ثابتة على الجهاز أو ثابتة بالنسبة لتركيبة الجهاز، وفي فاكتورز إحنا كراديوغرافرز ممكن نعدل عليها، نزيدها نقللها whatever. فهلا في عنا مثال عليها. أول شيء في عنا two choices of the focal spot. إحنا بإيدنا الخيار نختار small or large focal spot، وهي بتأثر فعليا على عدد الفوتونات اللي رح يطلع. With the exception of compensating filters, added filtration is fixed. كمان عنا إذا بتتذكروا حكينا أنواع الفلترز، في عنا inherent, added or compensating filters. فالinherent هو موجود داخل التيوب، ما بنقدر نحدده، لكن ال added filtration هم عبارة عن two types، إما بيكون داخل الجهاز أو بيكون compensating. فالcompensating هو نوع من ال added filtration. هلا ال added filtration it is fixed. بنحكي عن ال filtration موجود بالميرور بالكوليمتر، لكن ال compensating filters هو عبارة عن إشي إحنا بنتحكم فيه، فهذا it is not fixed ال compensating filters. The type of high voltage power is also fixed. فهاي إحنا فعليا الفاكتورز اللي ما بنقدر نتحكم فيها هم ال added filtration اللي هو not the compensating، ال inherent filtration، the type of the voltage power, they all are fixed. هلا في عنا other factors that will be controlled or can be controlled by the operator اللي هم اللي احنا بنقدر نغيرهم او نعدل عليهم، هم ال KVP، ال MA and the time، milliampere and the time which is MAS، and those determine the quality and the quantity of the exposure. في عنا other factors which are secondary بنعتبرهم اللي هم ال SID source to image distance، ال focal spot and the filtration اللي هم بنحكي عن ال amount of filtration اللي ممكن احنا نضيفه بإرادتنا. هلا أول factor هو ال KVP. KVP يعني مرات متعددة حكينا عن تأثير ال KVP. كل ما زادت بتزيد ال ability of the beam to penetrate the tissue، أو بتزيد ال penetratability بمعنى آخر، وبتزيد بزيادة أو بتزيد لنا الكواليتي للبيم، وبتزيد ال half value layer. هذول كلهم أتوقع متفقين عليهم. KVP has more effect than any other factor on image receptor exposure because it affects the quality. مين أكتر فاكتور بيأثر على مقدار الإكس راي أو الإكس راي photons in the beam اللي راح توصل الريسبتور هو الكي بي بي. ليش؟ أنها بتحدد لنا الكواليتي أو البنتريتابيليتي أو الاختراق لهاي البيم. To a lesser extent it also influences the quantity. وهاي بتذكر النقطة كمان ذكرناها سابقا، إنه ال KVP ما بتتحكم بس بالكواليتي، كمان إلها
يعني تأثير ولو إنه بدرجة ما قليل على الكوانتيتي، لكن بيأثر على الكوانتيتي. Higher KVP produces more scatter radiation which increases image noise and reduces contrast on the image. كمان هاي من النقاط اللي حكيناها سابقا، إنه كل ما زاد ال KVP بتزيد ال Compton scatter وبيزيد النويز أو على الإيمج وبيقل الكونتراست. هاي يعني بديهي هلا صارت بالنسبة لنا، لأنه already حكينا عن ال types of interactions and how each one will affect the image contrast. هلا هاي الأرقام هون بتمثل على different KVP techniques. كم راح تكون الكومبتون scatter؟ فبالنسبة لل50 تقريبا 21% راح تكون كومبتون، على 80 كل ما زادت بتكون 52، بالمقابل إذا كانت 110 راح تكون 70% كومبتون. فإحنا إذا بتتذكروا حكينا بالنسبة للKVP كانت 79، صارت أقل بالنسبة لمين؟ نسبة للكومبتون. يعني هي يمكن كاب أبسولوت حكينا كمان بتقل، لكن لو بدنا نقارنها بنسبتها بالكومبتون رح تكون أقل. فمقدار كل ما زادت ال KVP بتزيد الكومبتون سكتر، وهيك بيقلل لنا إيش؟ الكونتراست. الأرقام مش للحفظ بس نفهم الترند، يعني شو كيف بيأثر زيادة ال KVP أو نقصانه. As no interaction increases, less exposure is needed to produce the image, so patient exposure is decreased. هلا بما إنه عنا كل ما زادت ال KVP راح يكون في عنا ممكن يكون راح يكون زيادة بعدد الفوتونات اللي راح توصل للإيمج ريسبتور، فراح يكون في عنا patient exposure ممكن نقلله. هلا 1 ampere equals to 1 coulomb per second, which is the number of electrons per second. تقريبا 6.3 times 10 to the power 18 electrons لكل second. هاي الملي أمبير، هاي واحد. فإحنا بالعادة MA selected for the exposure determines the number of X-rays produced. كل ما زاد عدد ال MA كل ما زادت الملي أمبير بنزيد ال number of X-ray photons. The number of X-rays are directly proportional to the MA assuming a fixed exposure time. كونه إذا ثبتنا التايم على فرض التايم كان 0.1 وزدنا ال MA من 100 ل 200، فإحنا قاعدين نعمل إيش؟ دبل لعدد الفوتونات بالإكس راي بيم. 100 MA produces half the X-rays the X-ray that 200 MA would produce. نفس الشيء إذا قللناها بتقل النص، وإذا زدناها بتزيد الضعف عدد الفوتونات. هلا patient dose is also directly proportional to the MA with a fixed exposure time. يعني كل ما زدنا عدد الفوتونات أو زدنا سوري MA للدبل بيزيد عدد الفوتونات للدبل، وكمان بيعمل دبل للدوز للمريض. A change in MA doesn't affect kinetic energy of the electrons, therefore only the quantity is changed. فهاي هون بيبين لنا إنه ال MA بس بتتحكم أو بتأثر لنا على ال quantity not the quality، ما إلها علاقة أبدا بطاقة الإلكترونات. Many X-ray machines are identified by the maximum MA or MAS available. يعني في machines كيف نميز هاي الماشين الكواليتي إلها أفضل من هاي؟ أحيانا في machines بتعطينا ال MAS capacity لها أعلى من ماشينز ثانية، فهي خاصية لكل ماشين وبتميز عن الماشينز الأخرى. More expensive 3-phase machines will have a higher maximum MA. بالنسبة لل 3-phase compared with 1-phase machines بتعطينا higher maximum MA. هلا هاي بالنسبة لل MA and KVP. The third factor is the exposure time. It is generally always kept as short as possible. بسبب إنه ليش لازم التايم of exposure يكون أقل ما يمكن حتى ما يتحرك المريض أثناء الإكسبوجر، فبيسبب لنا motion artifact. أو شو يعني artifact؟ هي تقريبا يعني نحكي عن خراب بالصورة لسبب معين، وممكن يكون سببها حركة المريض، فهي بنسميها motion artifact.
This is not to reduce patient exposure but to minimize motion blur resulting from patient movement. هذا هو السبب، حتى نقلل motion blur أو artifact اللي سببه بيكون حركة المريض. This is a much greater problem with weight-bearing radiographs. هلا على الأغلب هاي وين بتهمنا؟ لما بدنا نصور المريض بيحمل ثقل مثلا، بدنا نصور نيز على أغلب المريض بيكون لازم يكون with weight bearing، فالمريض بيكون واقف وحامل ثقل، فعلى الأغلب ممكن يتحرك، فمشان هيك لازم يكون بهاي الحالات exposure time as low as possible. هلا all the machines express time as a fraction. هلا بالنسبة يعني طريقة عرض exposure time تختلف من ماشين لثانية. هلا very old ones كان عبارة عن زي عجل ومندوره، هلا صار لا more electronic. Newer machines express exposure time as milliseconds. زمان كان fractions of milliseconds. It is easy to identify the type of high voltage generation by looking at the shortest exposure time. فإذا كان عندنا هلا إحنا ممكن نحدد أو نعرف كم شو هو نوع الجنريتر المستخدم by looking at the shortest exposure time or the highest MAS. كل ما كانت أكثر MAS أو shortest exposure time بتكون generator of higher quality. هلا single phase half wave rectification fastest exposure time is 1/60 of the second or 17 milliseconds. Single phase أقل time هو fastest exposure time is 1/20 seconds or 8 milliseconds. بالنسبة لل 3 phase and high frequency ممكن توصل يعني exposure time ممكن تكون as short as 1 millisecond. فإحنا هون بنشوف في عنا باختلاف سواء في single phase إذا كان طبعا full wave rectification بتكون أقل، أو يعني سرعة إعطاء الإكسبوجر بتكون أكبر، يعني عادة الإكسبوجر تايم بيكون أقل، وبتكون even أقل أو أسرع إذا كان 3 phase. MAS and exposure time are usually combined by one factor to give us MAS. It controls the quantity or the optical density and patient dose. هاي already متفقين عليها سابقا إنه ال MAS بزيادتها بتزيد الكوانتيتي أو عدد الفوتونات، وبتزيد الدنسيتي على الصورة، وبتزيد patient dose. طبعا proportionally أو directly proportional العلاقة بينهم. MAS determine the number of X-rays in the beam and therefore radiation quantity. It doesn't influence the quality. Any combination of MA and time that will give the same MAS should provide the same optical density on the image. This is referred to as reciprocity law. هاي أتوقع ذكرناها المحاضرة السابقة. reciprocity law إنه إذا استخدمنا 300 MA ب 1 second تعطينا نفس الإكسبوجر إذا استخدمنا خلينا نحكي 150 ب 2 seconds. نفس الشيء على كل ما قللها ناها للنص وزدنا التايم للضعف الكومباينيشن بيكون نفسه. يعني لو ضربنا الام اي بالسكند تعطينا دائما نفس الام اي اس. هاي بنسميها reciprocity law، فلازم تعطينا نفس الدنسيتي على الايمج. ليش؟ لانه الام اي اس الكومباينيشن نفسه. لكن طبعا في حكينا احيانا هذا في خلل هذا القانون، انه بيكون احيانا اذا كان الاكسبوجر تايم 1 يعني longer than 1 second أو أقل من 1 millisecond بيكون طبعا في يعني بيكون ال reciprocity law بنسميه reciprocity law failure، ما بينطبق على هاي الحالات. يعني ما رح تعطينا نفس ال density even though استخدمنا نفس ال MAS إذا كان ال time أكثر من 1 second أو أقل من 1 millisecond. هاي ضروري نعرفهم. On many modern machines only MAS can be selected. يعني في هلا الماشينز الجديدة ما فيها خيار نختار ال MA and the time separately أو منفصلين، تعطينا ال MAS as one option. The machine automatically gives the operator the highest MA and shortest exposure time. يعني مجرد ما اخترنا let's say 10 MAS بتعطينا أقل MA possible على الماشين وأكثر
سوري أكثر MA وأقل تايم، لأنه إحنا بنحتاج أقل تايم حتى نقلل من الموشن بلور. فهاي الماشين أوتوماتيكلي بتختار هذا الأوبشن مجرد ما أعطيناها MAS. The operator may be able to select MA by what is referred to as power level. هاي ممكن نعدل عليها إذا بدنا نستخدم إذا يعني بهمنا إنه إحنا نطول، خلينا نحكي الإكسبوجر تايم، ممكن في عنا خيار محدد بالماشين أو بالكنترول بانل how to change the MA setting. هاي بالنسبة للتايم. بالنسبة للديستانس، هلا الديستانس هي إذا بتتذكروا حكينا عن الانفرس سكوير لو. شو يعني انفرس سكوير لو؟ Distance affects the exposure of the image receptor according to the inverse square law. Distance affects the intensity of the X-ray beam at the film but has no effect on radiation quality. ما له علاقة distance بالquality لكن بحدد ال quantity of the beam. هلا علاقتها بالMAS. The MAS for the second exposure divided by the MAS of the first exposure equals to the SID square اللي هو inverse square law of the second exposure divided by the SID of the first exposure. هذا القانون مهم جدا نعرف امتى إذا غيرنا ال SID، خلينا نحكي من 100 سنتيمتر ل 200 سنتيمتر، شو رح يصير عندنا تغيير على MAS. إذا كانت 10 كم رح تصير، أو كم لازم نستخدم، مش كم لازم تصير. يعني على فرض هذا المريض صورناه خلينا نحكي على 90 سنتي، في مريض تاني خلينا نحكي طلعنا على كان على البورتبل، فكان صعب جدا بظروف معينة إنه نصوره على 90، اضطرينا نصوره على 110. هلا على 90 على فرض كنت أنا أستخدم 20 MAS، هلا اضطرينا نزيد المسافة ل 120 أو 110 سنتيمتر. كم لازم نعدل على أو كم لازم نستخدم MAS مقارنة باللي استخدمناها سابقا؟ هاي القانون بيحسب لنا هذا التغيير بالMAS. هلا the most common SID is 100 centimeters as usual. أحيانا نستخدم 180 centimeters، فهي إما 40 أو 70 إنش تقريبا. هلا إمتى نستخدم 180؟ إذا بدنا نصور على فرض chest X-ray، هاي واحدة من أهم الأمثلة. chest radiography، lateral cervical. حتى ليش مهمنا نزيد ال SID؟ حتى نقلل الماجنيفيكيشن and for full spine to get 36 beam. هلا معروف كل ما نبعدنا عن المكان رح يصير ال divergence of the beam، أو يعني امتداد الإكس راي بيم رح تكون أكبر، رح تفتح أكثر عن البيم. فإحنا إذا بدنا نصور الفول سباين، يعني الفول سباين بنحكي من السيرفايكل لللمبر، معناته مضطر إحنا البيم تكون تغطي منطقة أكبر، مشان هيك ممكن نستخدم 180 سنتيمتر. Since SID doesn't impact the quality of the beam, adjustments to the technique factors are made with the MAS. عشان هيك كونه إحنا ال SID ما بتغير لنا بالكواليتي، فإذا بدنا نغير ال SID ضروري نغير ال MAS. To go from 40 to 72 the MAS should be increased تقريبا 3.5 times. ليش؟ تقريبا من 40 ل 70، من 40 ل 80 هي الضعف. فإذا بدنا نمشي، إذا بدنا نغير الديستانس من 40 ل 80، إحنا بنكون لازم نعمل زيادة للMAS 4 times. يعني منطقي من 40 ل 70 رح تكون أقل شوي من ال 4 times which is 3.5. Tube bleeding becomes a concern. ليش؟ لأنه إحنا بنحكي عن MAS جدا عالية مقارنة باللي استخدمناها سابقا، فهي هاي رح تسبب لنا load على التيوب. Increasing the distance will impact the geometric properties of the image or the beam. Increased SID will reduce the magnification, distortion and focal spot blur. هلا كل ما زادت ال SID رح نحكي عن هاي الفاكتورز لما نحكي عن الإيمج كواليتي، كيف بيأثر ال SID على ال geometric properties of the beam and the image as well. فرح نحكي عن تأثير كل فاكتور على الإيمج كواليتي بما فيها الديستانس وكيف بتأثر على الماجنيفيكيشن. هلا زي ما حكينا كل ما زدنا الديستانس بقل الماجنيفيكيشن، مشان هيك
بالchest x-ray نستخدم high SID أو long SID. المرة الجاية إن شاء الله رح نحكي أكثر عن كيف بنعمل حسبة للintensity أو MAS بزيادة أو بنقصان distance from the source. فهاي رح نحكي أكثر عن exposure factors المرة الجاية إن شاء الله. أتمنى تكون المحاضرة واضحة ونلتقي بالفيديو القادم إن شاء الله. شكرا على الاستماع.